انت جاي لعندي، اشتقت لك. وينك انت؟ يسعد لي صبيحك. هيدا صديقي يسعد لي المعلم الكبير راجي كبه. هيدا الزلمة اهم زلمة ترويقه بالعالم، ومش بس ترويقه، النفسية، المحبة، الاخلاق، كل شيء. حبه قد الدنيا. يخلي لي اياك يا رب. هيدا الغطا ولا الي هيدا؟ عندك هيدا لإلي، هيدا لإلي. صحن سوداء. ما عرفتي بطل هيك كذا واطي، حتى لي التليفون. يعني كل ما ضليتك هون كل ما بكون مبسوط. هيدا لإلي. صغيرة، خليني اسوي لك بيض الغنم شيء. بشبع اتفرج عليك صدقني. ما يكون انا تصب النفس. بدي تاكل انت، ما بدي على الفاضي، بدي انت تاكل، ما عم تاكل شيء. غالي حبه صغيرة. ها وهيدا صحن الفتة الي، هيدا special بس بلا توم، تاكله وحده بالمعلقه قد ما بحب الفتة عندك. اطيب صحن فتة بتاكلوه بحياتكم، بلا توم، خبز محمص، صنوبر مقليين مزبوط، اللبن بده شوية ملح بس، حمص بيدوب تحت اللسان، ولا ألذ من هيك. بطلب صحن باكله وحده بالمعلقه، جوا عم ينبسطوا بكل شيء، بس انا هيدا وبس. هيدا هي القعدة هون، بحبه كثير. تعالوا التقوا تعرفوا على راجي، كله صحن بغير شكل، فيه نفس لبناني اللي صار له اكثر من 60 و70 سنة. هيدا هو، هيدي وحده من الاشياء اللي بتعمل لبنان احلى بلد بالعالم. يلا فوت كل معنا، يلا. يلا.